الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومن يقنط منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن تقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة وآتينا الزكاة وأطيعن الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجا والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم خيرا من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا وإن تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك والله مخفي وتخشى الناس والله حق وتخشى ونحن سيف منها الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فلما قضى زيد منا وطرا زوجناك لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا ما كان على النبي من حاد فيما فرض الله له صدق الله في الذين أمروا بالخير وكان أمره قدرا مقدورا للذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما الله صلى الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله يا حي يا قيوم يا حي الله أكبر الحمد
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا والذي يصلي عليكم الملائكة ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات من قبل أن تمسوهن يا أيها النبي يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات من قبل أن تمسوهن فباركوا عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسبحوهن سراحا جميلا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك التي هاجرن معك وبنات مؤمنة إن وهبن صالح إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين وقد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما. ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عصمت ولا جناح عليك ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتينهن كلهن والله يعلم ما في قلوبهم وكان الله عليما حليما. لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم. سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا إله إلا هو سبحان ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم اجعلنا من النار يا مجيب يا مجيب يا مجيب الذنوب يا صلاة محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه وبارك وسلم.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا لم نمت إلا أن يؤمر لنا من الطعام غير ناظرين إنا ولا بنا تعيد فادخلوا فإذا تعبتم فانتشروا ولا تصارصوا جهادكم إن ذلك كان يؤتي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق فإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعد ذلك كان عند الله عظيما. يوم تبدو شيئا أو تخفوا فإن الله كان بكل شيء عليما. لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الذين يؤمنون الله ورسوله يعلمون الله في الدنيا والآخرة وأعد على المؤمنين والذين يؤمنون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدعين عليهن من جلابيبهن ذلك لنا أن يعرضن ولا يؤذين فكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمشركون بالبينات لنخرجنك ثم لا يجاورونك فيها إنهم إلى ملعون أينما تضربوا تقتلوا تقتيلا. سنة الله بالذين خلوا من قبل ولم تجد لسنة الله تبديلا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولو تجد لسنة الله تبديلا يسألك الناس عن الساعة إنما علمها عند الله فما يدرك لعل الساعة تكون قريبا إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا خالدين فيها أبدا وعدا حقا لا تجدون يسألونك عن الساعة إنما علمها عند الله وما يدرك لعل الساعة تكون قريبا إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها لا يجدون وليا ولا نصيرا يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا فعلنا ما وأطعنا الرسول وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل ربنا آتنا ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قال وكان عند الله وجيها يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما الله سمع الله لمن حمده الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد وعلى وسلم سبحان ذي الحمد والملك سبحان ذي السبب الأسباب والعليم والقدرة والإله سبحان الملك الحي الذي لا إله إلا هو سبحانه وتعالى اللهم أجرنا من النار يا مجيب يا مجيب يا مجيب سيدنا سلام محمد صلى الله عليه وسلم
सोचिए तकरीबन चलिए चीज अच्छी आती है। आपने स्कूल जैसे छोटे बनाने के बाद आता जब ना आता वो तो सभी खड़े होते हैं बच्चे जरूर फेस करते हैं ये आता जब ना आता वो उनको तो करना ही करना है। तो इसी मैडम की बातें भी आ जाती है जिनके बारे में क्या है हम तो पढ़ जाते हैं मसाले यह कुत्ता बनाया घर के आने वाला यही सोच है और सवाल भी यही होते हैं ऊपर बेहतर पहले तक ज़्यादा बना आप गाँव में दूसरा तरीका ये भी होता है आप याद होगा तो हम गाँव वाले को दिया था बड़े दूर दूर से आता और सब तो हमारे तकरीबन 17-18 प्रदान कर गए वो भी हमारी पाँच के बाद दोस्त का कुछ भी होने से हमें भी कुछ करने की कोशिश होती है। तो बाद में बात ये है कि होता रहता है ऐसे प्रवेश करते हैं स्कूल का दूसरा शौक रखते हैं सारे घर वालों को छोड़ के हमारे प्यार होते हैं एक हमारे एक हमारे नबीना हम कैसे बातें और इस तरह भी जन करता रहता है कि हमें खाना खिलाने से कोई टेंशन नहीं होती दोस्तों के दामाद तो फिर वो जब देखते हैं ना तो करते शुरू कर दिया तो फिर काम करते हैं तो फिर पहले कभी होते हैं बहुत जरूरी है नहीं दोस्त इस तरह का बातें नहीं ये हमारा दुखता है हम आपस से बात खाना ये मुझसे बात किस बारह लाख की दुआ करता है आप सबके लिए हम खुदा के घर को हमारे घर थोड़े हम बहुत सारे सोचने वाले करने वाला कोई नहीं था 5 लाख का तय करके आ रहा है 10 लाख का तय करके आ रहा है मुस्तकिल होते ऐसे الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرض فيها وهو الرحيم الغفور وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من السنة ويرى الذين أوتوا العلم الذي أرسل إليك من ربك والحق بيان إلى صراط العزيز الحميد وقال الذين كفروا أن أدلكم على رجل ينبئكم إذا بصرتم كل بصر إنكم لفي خلق جديد أفطر عما كاذبا أم في الله وللذين لا يؤمنون بالعذاب والضلال فإن أفلم يروا إلى ما بين أيديهم ما خلق من السماء والأرض
إن نشأ نقص بهم الأرض أو نسقط عليهم كسرا من السماء إن في ذلك لآيات لكل عبد منيب إن في ذلك لآيات لكل عبد منيب ولقد آتينا داود منا الله سمع الله لمن حمده الله الله أكبر الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل السابقات فقدر في السرد واعمل صالحا إني بما تعملون بصير ولسليمان الريح غدوها وشار والرواح وشار وأرسلنا له عين القدر من الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يسر منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجبال كالجواب نقدور الباسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على الموت إلا دابة الأرض تأكل إنسانه فلما تخاف بشرت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين لقد كان لسبع في مسكن جنة في الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله يا حي يا قيوم الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لقد كان لسبب في آية جنات عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة وأرض وعاد فأرسلنا عليهم سيل العاصم جنات لذوات أكل خمط وخير جنات لذوات أكل خمط وأرض وشيء من سدر خير ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير تسير فيها ليالي وأيام آمنين وقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلمنا وجعلنا محافظ من الصحراء كل مستغفر من ذلك الآيات لكل صبار شكور
ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوا إلا قليلا من المؤمنين وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن أؤمن في شك وربك على كل شيء حفيظ قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله الله سمع الله لمن حمده الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما شريك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ما قالوا لكم قالوا الحق وهو العلي الكبير قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنه إشراك على التوحيد ولا مبين قل لا تسألون عما أدركنا ولا نسأل عما تعملون قل يجمع بيننا ربنا ثم يجمع بيننا بالحق والمصلحة عليهم قل أروني الذين ألحقتم في شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل لهم ميعاد يوم لا تستأخرون عن ساعة ولا تستقدمون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله عليه محمد وآله وسلم سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العظمة والهدي والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك لا إله إلا هو اللهم اجرنا من النار يا مجيب يا مجيب يا مجيب والرسول على سلام محمد صلى الله عليه وآله وسلم الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوف عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين قال الذين استضعفوا للذين استكبروا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم قد كنتم مجرمين وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا
بل مكر الليل والنهار تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قالوا اتركوها إنكم أرسلتم بكافر وقالوا نحن أكثر أموالهم وأولادا وما نحن بمعذبين قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقتلكم وعندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء ضعف ما عملوا وهم بالغربات آمنون والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده فيقدر له وما أمرهم من شيء فهو يقدر والله خير الرازقين ويوم يحشر جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء شرك كانوا يعبدون قالوا سبحانك أنت ولينا من دون بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار الذي كنتم بها تكذبون وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى وقالوا الذين كفروا بالحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير قل إنما أعظكم بواحد أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد قل ما سألتكم من أجر فما لكم من نذير إن على الله يوم على كل شيء شهيد قل إن ربي يقدر بالحق علمه قل جاء الحق وما يبدي الباطل وما يعيد قل إن ظلمت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلى ربي السميع العليم ولو طائر خاسره اللهم صلى الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولو ترى إذ فاسعوا فلا وترى من مكان قريب وقالوا آمنا به وأننا نتناوش من مكان بعيد وقال كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من بعيد ويحيل بينهم وبين ما يشتهون كما وعد بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب الله أكبر صلى الله عليه وسلم الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح إلا للناس من رحمة فلا ممسك له ما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تتقون. ويكذبك فقد كذب رسل من قبلك إلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم إلا الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوا عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. أما سجن له سوء عمل فأما سجن له سوء عمل فراه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون. والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقنا ببلد ميت فأحيينا به بعد موتها كذلك النشور. ما كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو اليبور. والله خلقكم من طاع ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك هو يسير. وما يسر البحران هذا عذب فرات صالح شرابها نبيع الرجال ومن كل تأكلون لحم طريق وتستخرجون حلية تلبسون وترى الكافرين ما تلبس أكثر من فرد لعلكم تشكرون. يولد الليل في النهار. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم تر أن الله يولد الليل في النهار ويولد النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى ذلكم الله ربكم فاعبدوه ولا تذكروا إليه وارجعوا جميعا وعد الله حقا. يولد الليل في النهار ويولد النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى ذلكم الله ربكم فاعبدوه ولا تذكروا إليه وارجعوا جميعا وعد الله حقا إن وعد الله حقا إنه يخلق الخلق ثم يعيد ويجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد وعلى وسلم. سبحان الملك والملكوت، سبحان العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت، سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت، سبحان القدوس ربنا والملائكة والروح. اللهم اجرنا من النار يا مطيع يا مطيع يا مطيع سيدي على السلام محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ذلك الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من تدبير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا واستجابوا لكم يوم القيامة يكفرون بالشرك ثم لا ينبئك مثل خبير. يا أيها الناس أنتم فقراء إلى الله والله هو الغني الحميد إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وما رسول الله وما ذلك على الله بعزيز ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدعوا فلا جناح عليها لا يعمل من شيء ولو كان ذا قربى إنما أمركم بالذين يخشونكم بالغيب فأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة. يا أيها الناس أنتم فقراء إلى الله والله هو الغني الحميد إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. ورسول الله جميعا فقال الضعفاء الذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا قال أنتم ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدعوا فلا جناح عليها لا يعمل من شيء ولو كان ذا قربى إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة والزكاة وإنما يتزكى لنفسه إلى الله المصير وما يسر الأعمى والبصير والظلمات والنور ولا الظل ولا الحروب وما يسر الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما بمسمع من في القبور إن إلا نذير. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات في الصدور بالهدى والنذير ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير. ألم تر أن الله أنزل من السماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر وغراب سود ومن الناس والدواب والأنعام والأنعام إنما كذلك يحصى الله. الله سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله يقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفي أجورهم ويزيد من فضله وغفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب والحكمة
لما بين يديه إن الله بعبادنا خبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أصابع من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وقال الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقطع عنهم يموت ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يستيقون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم في من تذكر وجاءكم الذي فما للظالمين من نصير. اللهم سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولله غيب السماوات والذي أمام السعاد إلا كلمح البصر أو أقرب إنك على كل شيء قدير. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون ولله غيب السماوات والذي أمام السعاد إلا كلمح البصر أو أقرب إن الله على كل شيء قدير. وقال الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقطع عنهم يموت ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يستيقون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر في من تذكر وجاءكم الذي هو وذوقوا فما للظالمين من نصير إن العالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور. والذي جعلكم خلائق في الأرض ومن كفر بعد الكفر ولا يزيد الكافرين كفرا عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرا إلا خسارا. قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا وأثارة ائتوني أم آمنين بكتاب على بينة منه ذلك يعد الظالمين بعض إنه إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن سألك أن أمسكهما من أحد من بعد لو كان عليما غفورا. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليقولن هذا من عند الله فلما جاءهم نذير فأسعاهم نفورا. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. استكبارا في الأرض غير السجي ولا يحيط المرء السجي إلا بأهله فلينظر إلى سنة الأرض ولا تعديل لسنة الله تفضيلا ولا مقاتل لسنة الله تحويلا. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجز من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على أموالهم دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجل فإن الله كان بعباده بصيرا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين صلى الله عليه محمد وآله وسلم. اللهم آنس وحشتي في قبري. اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما وموضع ورحمة. اللهم ذكرني مما نسيت وعلمني مما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. آمين أجمعين برحمتك